السلام عليكم. اذا في هذه الحصه ان شاء الله غادي نحاولوا نصحوا بهذه الامتحانات الوطنيه. يعني غنقسموا هذه الحصه، يعني نديروا مجموعه من الحصص اللي غنصحوا فيها بهذه الامتحانات الوطنيه الخاصه بالعلوم التجريبيه والعلوم الرياضيه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا امتحان وطني ديال 2013 الدوره الاستدراكيه الخاص بشعبة العلوم التجريبية بمختلف المسالك ديالها. إذا التمرين عندنا كما كتشوفون هذا هو التمرين ديال الامتحان الوطني وهذا. إذا كما كتشوفوا معايا إذا هنا الدورة الاستدراكية 2013. إذا غادي نحاولوا نصحوا هذا التمرين وتبعوا معايا. إذا التمرين غادي نحاول نقرا عليكم. إذا هنا عندنا يحتوي كيس على 9 بطاقات. بطبيعة الحال اللي بغا يشوف الامتحان يمكن له يعني يقلب عليه في هذه المواقع، ولكن لابد من نذكروا التمرين. إذا يحتوي كيس على 9 بطاقات، 4 بطاقات بيضاء كما كتشوفوا عندي هنا، ثم عندنا ثلاث بطاقات سوداء، وعندي عاوتاني جوج بطاقات، يعني جوج بطاقات خضر. فوالا. إذا هذه هي التركيبة ديال الصندوق اللي معطينا صافي. فوالا. إذا هنايا بطبيعة الحال راه كيعطيكم دايما واحد الجملة بين قوسين: لا يمكن التمييز بين البطاقات باللمس. بطبيعة الحال هذه الجملة مهمة كما شفنا في الدرس، فهي تشير إلى فرضية تساوي احتمال الأحداث الابتدائية. إذا خصنا لابد من يعني نشوفوا فوقاش كنديروا ديك القاعدة ديال يعني احتمال حدث كيساوي مثلا احتمال حدث يساوي كارد على كارد اوميغا. لابد ما تكون عندنا فرضية تساوي احتمال الأحداث الابتدائية، وراه شفنا يعني في الدرس. إذا هنايا نرجعوا للتمرين. إذا نسحب عشوائيا وفي آن واحد نسحب عشوائيا وفي آن واحد 3 بطاقات من الكيس. إذا نسحب عشوائيا وفي آن واحد 3 بطاقات من الكيس. إذا نتوما هنايا لابد يعني ملي بغينا نجز التمرين في الاحتمالات لابد نشوف طبيعة ديال السحبات اللي كندير. طبيعة السحب هي الأولى اللي كنشوف في التمرين. إذا هنا عطاوني نسحب عشوائيا وفي آن واحد 3 بطاقات من الكيس، بمعنى هنا بطبيعة الحال راه حنا في السحب تآني، بمعنى هنا غنستعملوهاش التأليفة. إذا السؤال واحد عطونا السؤال واحد نعتبر الحدثين، لأن الحدثين إذا نعتبر الحدثين التاليين. عندنا الحدث الحدث هو الحصول على 3 بطاقات من نفس اللون. 3 بطاقات من نفس اللون. إذا الحدث هو هذا، إذا الحصول على 3 بطاقات من نفس اللون. إذا حنا غنحاولوا نجاوبوا وبعد ذلك نشوفوا يعني الأسئلة اللي الحدث الثاني بي. إذا هنا الحدث المطلوب هو بين أن بي تساوي 5 على 84. إذا بين أن بي هي 5 على 84. إذا غادي نحاولوا نبينوا بأن هذا الحدث هو 5 على 84. إذا أول عملية كندير هنا بطبيعة الحال اللي خصنا الطريقة يعني باش كنجاوبوا، يعني لا فاصون ديال الجواب، يعني ما نجيش انا مباشره نحط لك الجواب بي دو تساوي. اذا لابد تفهموا كيفاش غنديروا. اذا لدينا اولا كنذكروا طبيعه السحب. اذا لدينا السحب تآني. اذا كل سحبه يعني كنسحبوا هذه الكرات ولا هذه البلاقات. اذا كل سحبه لثلاث بلاقات هو تأليفة، هو عبارة عن تأليفة. إذا هذه هي لا فاصون باش كنجاوبو. إذا ملي كيعطيكم نتوما لابد ما تذكر الطبيعة ديال السحب. إذا عندنا السحب تآني. إذا أنت كتجي كتكتب لدينا السحب تآني. إذا كل سحبة ل3 بطاقات هو عبارة عن تأليفة. إذا لدينا كاردينال ولا يعني اوميغا ليكون اوميغا كون الامكانيات. اذا لدينا كون الامكانيات كاردينال اوميغا اللي غنسميوه اوميغا غالبا كارد اوميغا. اذا هو تكليفه عباره عن سي. اذا سحب 3 بطاقات من بين
بينسى. إذا سي 3 مسألة، إذا أعتقد أنه شفنا سي 3 مسألة. هنا المهم عندنا هنا هو طريقة الجواب، كيفاش كنجاوب، هذا هو المهم عندنا. أما أعتقد التمرين يعني ما فيهش شي إشكال بزاف. إذا أول حاجة نتوما كتشوفوا كتذكروا طبيعة السحب باش تشوفوا واش غدير تأليفة ولا ترتيبة إلى آخره. إذا لدينا السحب التالي، إذا كل سحبة لثلاث بلاقات هو عبارة عن تأليفة. إذا كار أوميغا هو سي 3 متساوي، يعني سحب ثلاث كرات من بين 9 اللي عندنا في الصندوق، يعني ولا اللي عندنا في الكيس. إذا حسب نشوفوا لا فاصون باش غنجاوبها. إذا حسب فرضية تساوي احتمال الأحداث الابتدائية إذا حسب فرضية تساوي احتمال الأحداث الابتدائية لدينا دونك بي دو أ اللي هو كاردينال ديال أ، يعني كون الإمكانية ديال أ على كاردينال أوميغا. علاش درنا هذه العملية هذه؟ لأنه لابد تزيدوا يعني توضيح، بما أنه لا يمكن التمييز بين الكرات ولا بين البداقات باللمس، فإن فرضية تساوي احتمال الأحداث الابتدائية محققة. يمكن لكم تزيدوا هذه الجملة إلا بغيتوا. إذا مباشرة نحسبوا إذا بي أ يساوي، إذا كارد أ هو سحب ثلاث كرات، إذا أ هو الحصول على ثلاث بداقات بنفس اللون. أعتقد أنه واضح، ثلاث بداقات بنفس اللون. إذا هنا يا إما غادي نجيب يعني ثلاثة، يعني ثلاث بداقات سوداء، إذا هو سي 3 فوالا سي 3 إذا هو سي 3 مناش من 3 هذه إمكانية سي 3 من 3 أو يعني ملي كنقول أو دابا راه سالك الإمكانية 3 يعني كاينة إمكانية أخرى اللي غنديرهاش. ملي كنقول أو راه هي زائد، ولا قلت و راه هي الضرب، بما أنها 3 صافي راه سالت. إذا سي 3 من 3 أو لا غنسحب ثلاث كرات يعني مربوط ثلاث بداقات سي 3 من 4 على سي 3 الكاردينال الرئيسي سي 3 متساوي. هذا الحدث هذا ما يمكنش. علاش؟ بطبيعة الحال راه باين حيت عندي غير جوج اللي عندي خطر، وانا المطلوب عندي هو انني كنسحب ثلاث بلاقات خصهم يكونوا من نفس اللون. اعتقد انه واضح، يعني الحساب ديال الامكانيات راه باين هنا فوالا. اذا عندي سي 3 من 3 يعني سحبت ثلاث كرات بيضاء او زائد امكانيه اخرى، او لا سحب ثلاث كرات من ثلاث بطاقات بليطو من البيض. فوالا وإلا حسبنا هادشي بطبيعة الحال غتكون يعني في مسألة 84 مسألة 84 فوالا. إذا هذا هو. إذا المهم أنا هنايا بقدر ما التمرين يعني بسيط، ولكن خصنا الطريقة باش كنجاوبو، يعني ما نخلطوش مباشرة نحطو هكاك الجواب مباشرة باش يكون باش نديو نقطة كاملة يعني لابد ما نوضحو الطريقة باش جاوبنا. كيما قلت لكم هنايا لابد من تذكير طبيعة السحب، هذه مهمة. يعني لدينا السحب كي داير عبارة على اش؟ ثم بعد ذلك نذكروا فرضية تساوي احتمال الأحداث الابتدائية باش يتقنا الخاص يعني شنو الدرس. فوالا. ثم السؤال الثاني بي دو بي، يعني الحدث بي غنسمو بي، الحدث بي دائما في السؤال الأول عندنا بي هو الحصول على ثلاث بلاقات مختلفة اللون. فوالا. إذا الحصول على ثلاث بطاقات مختلفة اللون مثنى زايدين مثنى بطبيعة الحال هي مختلفة اللون. إذا هنا الحصول على ثلاث بطاقات مختلفة اللون مثنى. إذا هنا مباشرة يعني راه واضح نفس الطريقة. إذا بي دو بي غنحسبو. إذا صافي كما نذكرو هنا راه عندنا فرضية تساوي الاحتمال راه درنا معلوم. إذا بي دو بي يساوي مباشرة. إذا عندنا بي بي هو كاردينال بي على كاردينال أوميغا بطبيعة الحال كيساوي. إذا هنايا مطلوب هو الحصول على ثلاث بطاقات مختلفة اللون مثنى. إذا هنايا بمعنى بغيت الكرات ثلاثة يكونوا مختلفة اللون، بمعنى إما باش يتحقق هذا الحدث إلا سحبنا كرة بيضاء وسحب كرة سوداء ولا بطاقة سوداء وسحب كرة خضراء. إذا سحب كرة
سي واحد من 4 ولكن هاد الضرب هو طونسيون يلاه مازال مسالش الإمكانية في سي واحد من 3 في سي واحد من 2. هذه مختلفة اللون تماما. هذه سي 3 من بالنسبة لطبيعة الحال فوالا بطبيعة الحال إلا حسبنا هادشي اوتوماتيكمون هو 2 على 6 فوالا. إذا تقريبا هذه الإمكانية هي هذه. إذا هنا يعني أن غنسحبو وحدة بي وغنسحبو وحدة ان وغنسحبو وحدة بي. إذا هنايا بطبيعة الحال الترتيب هنا غير مهمة لأن عندنا تكلفة شفناها في التمارين وشفناها في الخاصيات. إذا ملي كيكون عندنا السحب التعاني فالترتيب ديال الكرات أو الترتيب ديال العناصر اللي كتسحبوا من المجموعة فهنا الترتيب نساويه. يعني الترتيب هنا لا يهم وبالتالي هذه التكليفات كتكون بسيطة حيت ما كنسحبوا تانيا يعني ما كنديروش يعني السحب بالتتابع أولا كنسحبوا بالتتابع أولا وبدون إحلال أولا بالتتابع بإحلال. هادو كيكون فيهم الترتيب في بعض الحالات فوالا. أعتقد أنه باين إذا هذا التدبير واضح. ثم عندنا السؤال الثاني. عندنا السؤال 2. إذا أعتقد هنا غادي نمسح واضح. السؤال الثاني في التمرين هنا عطاوكم ثانيا ليكون إكس. لاحظوا معايا ليكون إكس المتغير العشوائي الذي يساوي عدد من الكرات. إذا هذا هو التمرين. إذا ليكن إكس المتغير العشوائي الذي يساوي عدد البطاقات السوداء المسحوبة. إذا ليكن إكس المتغير العشوائي الذي يساوي عدد البطاقات السوداء المسحوبة. عدد البطاقات السوداء المسحوبة. واضح. إذا هنا السؤال ألف تحقق من أن القيم التي يأخذها إكس هي صفر وواحد وجوج وثلاثة. يعني نشوفوا هذا السؤال نصحوه ثم نكملوا. إذا هنا السؤال ليكن إذا عندنا تمرين ليكن إكس المتغير العشوائي الذي يساوي عدد البطاقات السوداء المسحوبة. إذا السؤال ألف تحقق من أن القيم التي يأخذها إكس هي صفر وواحد وجوج وثلاثة. إذا تبعوا معايا كيفاش غنديرو هنايا. إذا المطلوب منا هو أننا نحددو القيم اللي يمكن له ياخذها إكس. فوالا. إذا هنايا باش غنديرو باش نجاوبو نلاحظوا عندنا هنا إكس كيساوي عدد البطاقات السوداء المسحوبة. إذا غنجي أنا مباشرة غادي نشوف شحال عندي من كرة في الصندوق. الكرات السوداء شحال عندي؟ دونك عندي 3. إذا كيفاش غنقول بأن القيم ديال إكس من 0 1 2 3 هي راه باينة ولكن كيفاش غنحاول يعني نكتب هذا الشيء هذا يعني كيفاش غنكتبها في الورقة ديالي. إذا هنايا غتكتبوا هكا لدينا السحب تآني. لابد ما نذكر طبيعة السحب دائما. السحب تآني. إذا لدينا السحب تآني وعدد الكرات السوداء في الكيس هو 3 كرات 3 بطاقات. عدد البطاقات في الكرة عدد البطاقات هو 3 بطاقات. فوالا. إذا كتذكروا طبيعة السحب حيت مثلا لو كان إلا عندي السحب بإحلال ولا راه غادي تغير القيم اللي ديال إكس يعني كاين الفرق. إذا نتوما كتذكروا دائما طبيعة السحب. إذا لدينا السحب تآني وعدد البطاقات السوداء في الكيس هو 3. إذا القيم الممكنة لإكس هي 0 يعني عدم سحب أي بطاقة سوداء. إذا القيم الممكنة هي 0 أو 1 وجوج وثلاثة. إذا لدينا السحب تآني وعدد البطاقات السوداء في الكيس هو 3 وبما أننا نسحب 3 بطاقات فإن القيم الممكنة لإكس هي 0 ولا بغيتو تزيدو يعني تكملوا هو 0. إذا هناك إمكانية لعدم سحب أي بطاقة سوداء نعم أو لا هناك إمكانية لسحب بطاقة واحدة سوداء وبطاقتين يعني غير يعني ماشي من اللون الأسود. ثم هناك إمكانية لسحب بطاقتين
وكرة أخرى بدقتين بطبيعة الحال من اللون الأسود وبدقة أخرى من لون آخر، أو لا هناك إمكانية لسحب 3 بدقات سوداء. إذا المهم عندكم هو أنك تكتبوا طبيعة السحب وعدد البدقات الموجودة في الصندوق، وإلا بغيتو تكتبوا هادشي تكتبوه راه مزيان. إذا هنا هادو هما القيم يمكن ياخذها إكس. إذا السؤال باء بين أن بي إكس يساوي 2، يعني احتمال هذا 2 هو هذا. إذا نعطيكم السؤال بسيط يعني. هنا السؤال باء بين أن بي إكس يساوي 2 هو 3 على 14 و بي إكس يساوي 1 هو 15 على 28. فوالا. إذا أعتقد أن التمرين يعني العموم التمرين واضح يعني. إذا هنايا قالوا لنا بين وبين بي إكس يساوي 2 هو 3 على 14. فوالا. بين أن بي إكس يساوي 2 فوالا هو 3 على 14 هو هنا 3 على 14 و بي إكس يساوي 1 هو 5 على 28 15 على 28. إذا نبداو بي إكس يساوي 2. إذا بي إكس يساوي 2 شنو هو؟ نجيو نكتبو الحدث إكس يساوي 2 شنو هو؟ خاصكم تكتبوها أطونسيون. لابد من ذاك الحدث إكس يساوي 2 سحب بدقتين لونهما أسود. فوالا. لابد ما تكتبوا هادشي هذا يعني تذكر الحدث. إذا بي إكس يساوي 2 إذا هي تحقق بحال هكا. إذا بي إكس يساوي 2 احتمال بي إكس يساوي 2 راه واضح المسح دائما تعني. إذا هو سحب بدقتين لونهما أسود. شحال عندي من كرة أنا؟ 3 في 1. إذا غنجيب سي 2 من 3 ضارب. إذا بقات لي كرة ضارب وحده غنجيبها مناش. وهنا انتبهوا معايا. هنا هو أنا اللي غادي نجيب 2 كي دايرين اللون ديالهم أسود. ها هي سي 2 من 3. ولكن علاش تنادي الحدث هذا؟ هذه الإمكانية لأن بقات لي كرة لأن كنسحب أصلا 3 كرات. ولكن هذه الكرة هذه كي غنجيبها؟ واش غنجيبها من البوي ولا من الخضر؟ دونك هنايا نتوما ما كيهمكش يعني بعض الأخطاء كتوقع لي. مثلا كاين اللي غيدير مثلا سي 2 من 3 ويقول سي 1 من 4 أو لا سي 2 من 3 سي 1 من 2. وهذا اللي داير ديرو مباشرة. انت الحدث شنو هو؟ الحدث كيتعلق باش بالكرات السوداء. يعني غتجيب ان 2 ديال ان ها واحد ان وواحد ان. ولكن الكرة يعني الثالثة غدير لها ان بار بحال هكا ان بار. يعني لا تهمني الكرة الثالثة لأن تحقق لي الحدث. أنا عندي المهم هو أنني نسحب كرتين لونهما أسود. يعني الكرة الثالثة اللي غتكون بيناتهم راه ما كتهمنيش سواء تجي منا سواء تجي منا. بمعنى مباشرة غندير سي 1 3 ونجيبها من هاد المجموعة هادي. يعني ما تكونليش غير من هنا سي 2 3 نسحب كرة منا وغنجيب كرة من هنايا مناش من بين 6. هنا سي 2 دائما منسود سي 3 منسود. فوالا. إلا حسنا هادشي بطبيعة الحال راه هو 2 على 6. إذا انتبهوا معايا لأن كيما قلت لكم هنايا باش ما تفرقوش. هنا مثلا تجيب لي كرة 2 مثلا سي 2 من 3 ودير سي 1 من 4 أو لا سي 2 من 3 سي 1 من 2. بمعنى الكرة التالية لا تهمني. يعني غنجيب أنا غير 2 كواري من اللون اللي بغيت اللي هو من اللون الأسود وغتبقى لي الكرة نجيبها من هاد المجموعة هادي سي 1 من 6. يعني سواء طلع لي من البود سواء تجي من الخضر فهذا ما غاديش يأثر لي على الاحتمال الحدث اللي كنحسب. فوالا. أعتقد أنه باين. ثم بالنسبة للحدث 1 إذا إكس يساوي 1. إذا هنا إكس يساوي 1 نكتبو هنا. يعني نحسبو هاد الحدث نكتبو هنا إكس يساوي 1 يعني سحب كرة ولا بيدقة سحب بيدقة سوداء من بين بطبيعة الحال الكرات مسحوبة من بين سحب بيدقة سوداء من بين 3 بيدقات مسحوبة. إذا مباشرة واضح بي إكس يساوي 1 يعني غنسحب وحدة من هذه من هذه اللي هي سي 1 من 3 وبقاو لي كرتين منين غنجيبهم؟ صافي بحال هنايا غنسحب كرة من هنا غتحقق لي الحدث
وغنجيب الكرتين المتبقيتين غادي نجيبهم من 6 سي جوج من 6 على سي 3 من 8 بطبيعة الحال كالكول يعني جوج على هنا 5 على اكس يساوي 3 على 14 باردون 3 على 14 بي اكس يساوي جوج 3 على 14 بالنسبة بي اكس يساوي 1 عطاكم هنا 15 على 28 15 على 28 صافي فوالا. إذا هنا بنفس الطريقة إكس يساوي 1 يعني سهل بطاقة سوداء. إذا غنجيب كرة سوداء من هنا والكرتين جوج اللي تبقاو لي غنجيبهم بطبيعة الحال من 6 فوالا. وعندنا السؤال الأخير هو أنه يعطي قانون احتمال إكس. إذا يعطي قانون احتمال هذه المتغيرات. إذا هنا عندنا القيم اللي كياخذها إكس راه شناها هي؟ عندنا إكس أوميغا راه شناها هي؟ إذا السؤال هنايا السؤال الأخير شي يعطي قانون احتمال المتغير العشوائي إكس فوالا. يعطي قانون احتمال إكس. إذا إكس أوميغا هي راه شنو القيم هما 0 1 2 3. بالنسبة للحالتين راه حسبناهم بالنسبة لجوج وواحد راه حسبناهم. إذا غادي نحسبو الحدث بي إكس يساوي 0. إذا إكس يساوي 0. إذا هذا الحدث هذا شنو هو؟ يعني هو عدم سحب أي كرة سوداء يعني ما تكون حتى كرة سوداء. إذا هذا الحدث هذا واضح لأنه بي إكس يساوي 0 دائما هو ما نجيب حتى كرة سوداء يعني ملي غنجيبهم من هذه المجموعة هذه ما نقولش عاوتاني من الخضر من البيض إلى آخره. إذا بي إكس يساوي 0 يعني سحب 3 كرات من بين اش؟ بين 6 على سي 3 من 7 فوالا. راه تحسبوا هذا الشيء هذا دي كالكول يعني. إذا نتوما غتحسبوا القيم العددية بي إكس يساوي 0. ثم عندنا نحسبوا الحدث بي إكس يساوي نحسبوا الحدث الثاني بي إكس يساوي دونك حسبنا جوج واحد 0. نحسبوا الحدث بي إكس يساوي 3 يعني هنا 3 واضح. إذا هنا بي إكس يساوي إذا حسبنا عطونا 1 وجوج وحسبنا 0 بقى لنا بي إكس يساوي 3. يعني شنو هو 3 هذا؟ 3 هو سحب 3 كرات سوداء يعني تقريبا نص على المثال سي 3 من 3 على سي 3 مسلم وبالحال هنا عملية حسابية. إذا أعتقد هكا داير التمرين ولكن نتوما لابد من ديروا داك الجدول قانون احتمال إكس ديروا قانون بحال هكا. هنا خصكم ديروا الطابلو وديروا القيم فيه اللي لقيتو بحال هكا. بدنا الشرع ديجا شفناه إكس يعني إكس أوميغا دونك 0 1 2 3 وهنا بطبيعة الحال كتحطوا القيم اللي لقيتو. إذا بي إكس هنا بي إكس تساوي 0 تحسبوا القيمة ديالو. بي إكس يساوي 1 راه معطينا 15 على 28. بي إكس يساوي 2 راه 3 على 14 وهادي غتحسبوها دونك واضح بمعنى فقط بمعنى ملي نحسبو حنايا هاد المجموعة هادو راه عندنا خاصية لا صوم ديالها يعني سيغما ديال بي إكس يعني ملي كنجمعو هاد الاحتمالات هادو كلهم لقينا خص الثاني تعطينا 1. هادي راه عندنا مباشرة السيغما ديال هادو يعني لا صوم ديال هادو يعني سيغما دو بي إكس إي راه خصو يعطيك في الثاني 1 يعني مجموعة الأحداث خصو يعطيك 1 سينو إلا ما لقيتيش 1 يعني راه غلط فوالا. إذا هذا هو قانون احتمال المتغير العشوائي إكس فوالا. وهكا نكونوا سالينا التمرين الخاص بهذا الامتحان وهو الدورة الاستدراكية 2013 الخاص بالعلوم التجريبية بمختلف المسالك ديالها فوالا. إذا غادي نشوفوا امتحان ثاني هو خاص بشعبة العلوم الرياضية. إذا عندنا امتحان وطني خاص بشعبة العلوم الرياضية. إذا هنا كما كتشوفوا عندنا الدورة الاستدراكية عندنا دورة استدراكية وهذا امتحان وطني. إذا هنا نديرو الامتحان ولا نديرو التمرين ديال الاحتمالات فوالا. إذا نفس الشيء تقريبا هو إذا خاص بشعبة العلوم الرياضية. إذا امتحان وطني 2013 الدورة الاستدراكية العلوم الرياضية
فوالا. إذا هنا عطوني هنا إذا التمرين ديالنا يحتوي الصندوق على 10 كرات بيضاء وكرتين حمراوين. إذا نديرو بحال هكا، عندنا 10 بيض وجوج حمر. فوالا. إذا هنايا يحتوي الصندوق على 10 كرات بيضاء وكرتين حمراوين. نسحب الكرات من الصندوق الواحدة تلو الأخرى بدون إحلال إلى أن نحصل لأول مرة على كرة بيضاء. إذا نسحب الكرات من الصندوق الواحدة تلو الأخرى. فوالا. إذا نسحب إذا نسحب الكرات إلى آخره. هو التمرين. فوالا. إذا نسحب الكرات من الصندوق الواحدة تلو الأخرى بدون إحلال إلى أن نحصل لأول مرة على كرة بيضاء، ثم نوقف تجربة. إذا نسحب، إذا ولا مباشرة ليكن إكس المتغير العشوائي الذي يساوي عدد الكرات المسحوبة. إذا كتبنا ليكن إكس المتغير العشوائي الذي يساوي عدد الكرات المسحوبة. فوالا. إذا هنا نسحب الكرات من الصندوق الواحدة تلو الأخرى بدون إحلال إلى أن نحصل لأول مرة على كرة بيضاء. إذا ثم نوقف التجربة. إذا ليكن إكس المتغير العشوائي الذي يساوي عدد الكرات المسحوبة. صحيح. إذا أعتقد أنه يعني تبين واضح. إذا السؤال الأول المطلوب مني هو أنه ألف. السؤال هو حدد مجموعة قيم إكس، يعني حدد إكس أوميغا. نقصدو فقط نحدد إكس أوميغا، مجموعة قيم إكس. إذا نحدد مجموعة قيم المتغير العشوائي إكس. هذا هو المطلوب عندي. التمرين عندكم هنا ممكن بالتالي هو هنا. إذا نحدد قيم المتغير العشوائي إكس. فوالا. إذا هنايا عندي تجربة عشوائية. عندي صندوق فيه عدد من الكرات. عندي 10 كرات بيضاء وجوج عندي حمر. إذا التجربة شنو كتقول لي؟ نسحب الكرات من الصندوق الواحدة تلو الأخرى، يعني كنسحب وحدة مورا الأخرى، وحدة بوحدة بدون إحلال، يعني بلا ما كنرجع الكرات إلى كاين واحد الشرط إلى أن نحصل لأول مرة على كرة بيضاء، ثم نوقف التجربة. بمعنى شنو فهمنا هنا؟ بمعنى أننا كنسحبوا الكرات وحدة مورا الأخرى بلا ما كنرجعوا، إذا كنسحبوا الأولى كنحطوها ونسحبوا الثانية إلى آخره، ولكن كنتوقفوا فوقاش؟ ملي غنحصلوا لأول مرة على كرة بيضاء، يعني ملي غنسحب كرة بيضاء يعني غنوقف التجربة. إذا هذه هي التجربة. صافي. إذا أنا المطلوب عندي هو حدد قيم المتغير العشوائي إكس. إذا واضح بأن إكس أوميغا القيم اللي غياخدها، بمعنى واش كاين الإمكانية بأنه إكس ياخد صفر؟ إذا نفكروا معايا، واش كاين الإمكانية باش ندير إكس أوميغا هو صفر؟ لأن إكس يساوي عدد الكرات. إذا واش عندي الإمكانية باش إكس ياخد صفر ولا لا؟ هنا كنسحب الكرات وحده مورا الاخرى، يعني كنسحب الكره الاولى الثانيه الى اخره، ولكن فوقاش كتوقف التجربه؟ ملي كنسحب الكره كي دايره، ملي كنسحب كره بيضاء، بمعنى نقدر مع الاول نسحب كره بيضاء من ديبار، يعني اقل عدد كاين هو واحد، صفر ما يمكنش، ما عنديش انا صفر. اذا اكس اوميغا هو واحد، بمعنى واحد، يعني مع الديبار الكره الاولانيه اللي غنسحب تطلع بيضاء. دونك إلا طلعت بيضاء شنو كتقول لي؟ التجربة كتقول لي غنتوقف على التجربة، يعني ما غنسحب والو، بما كاين إمكانية بأنني نسحب غير كرة وحدة وتكون نيت كرة كي دايرة بيضاء، أو لا كاين إمكانية باش تسحب جوج كورين. ما معنى نسحب جوج ديال الكرات؟ هو أنه غنسحب في الأول خص الكرة الأولى ما تطلعش بيضاء، يعني غنسحب كرة كي دايرة من بين الحمر، يعني سحبت كرة، ولكن أنا بغيت نسحب جوج كورين، بمعنى غادي نزيد واحد السحبة أخرى، ولكن الكرة الثانية خصها تكون كرة بطبيعة الحال بيضاء باش نوقف التجربة. هذه هي جوج. ثلاثة، كاين الإمكانية ديال ثلاثة، يعني غادي نسحب الكرة الأولى حمراء
ثم الكره الثانيه حمراء ولكن الكره بيضاء خصها تطلع، الكره الثالثه خصها تطلع كره بيضاء باش نبقاو في التجربه. بمعنى 3 كاين 4 ما كايناش 4. علاش؟ لان عندي غير جوج حمر. يعني مثلا غادي نسحب الكره الاولى حمراء ونسحب الثانيه حمراء، اذا الكره الثالثه غادي تطلع بيضاء وبالتالي نوقف في التجربه. يعني صافي يبقاو لي غير الكره البيض في الصندوق. بمعنى 1 2 3. فوالا اعتقد انه باين، ولكن نتوما خص في الورقه ديالكم خص تكتبوا هادشي باش المصحح يفهم شنو درتو باش لقيتو هاد القيم. فوالا اذا هذا بالنسبه للسؤال الاول. بالنسبه للسؤال الثاني، اذا هنا السؤال الثاني باء احسب احتمال. اذا السؤال احسب احتمال الحالات اكس يساوي 1. إذا المطلوب هو احسب احتمال الحدث إكس يساوي 1. إذا شنو هو الاحتمال هذا؟ واضح؟ إذا هنايا يعني شنو هو واحد؟ هو سحب كرة وحدة. بمعنى شنو غندير باش نسحب كرة وحدة؟ يعني سحب كرة بيضاء. إذا إكس يساوي 1 هو أنه هذا الحدث هذا هو سحب كرة بيضاء. لأن غنسحب غير كرة وحدة. بمعنى غنسحب كرة بيضاء في التجربة. إذا إكس يساوي 1 واضح بأنه إكس يساوي 1. إذا بي إكس يساوي 1 هو أنا سحب كرة، خصني نسحب كرة بيضاء. إذا هو 10 أس 1 ولا 10 أس 1 10 بحال 10 على التوتال على 12. فوالا اللي هو بطبيعة الحال 5 على 6. فوالا صافي. إذا فوالا إذا هذا هو الاحتمال ديال هذا الحدث. يعني إكس يساوي 1 هو أنا نسحب كرة بيضاء. لأن فوقاش كنوقف في التجربة إلا سحبت كرة بيضاء. أنا يلاه سحب كرة بيضاء يعني خصها مع الأول، يعني خصني من الأول نسحب كرة بيضاء. هو إذا نسحب كرة من بين 10 على التوتال اللي هو 12 5 على 6. فوالا. بالنسبة للسؤال الثاني كذلك بالنسبة للجيم بين أن بي إكس يساوي 2. إذا بين أن بي إكس يساوي 2 جيم بين أن بي إكس يساوي 2 هو 5 على 33. بي إكس يساوي 2 هو 5 على 33. كذلك هنايا نتبعو معايا بالنسبة لهذا السؤال هذا. إذا هنا بي إكس يساوي 2. ما معنى إكس يساوي 2؟ يعني هو إكس يساوي 2 يعني سحب كرتين. ما عندهاش علاقة بالأول. سحب كرتين يعني خصني نسحب 2 كرات. إذا باش تحقق لي هذا الحدث هذا باش تسحب كرتين شنو خصني؟ يعني خصني نسحب مع الأول، خصني مع الأولى ما طلعش بيضاء سينو راه التجربة غتوقف. يعني خصني نسحب مع الأول كرة حمراء ثم الكرة الثانية خصها تكون بيضاء باش نوقف التجربة وغادي نكون سحبت كرتين. فوالا إذا غنترجمو هادشي، ولكن كيما قلت لكم نتوما خصكم تكتبوا هادشي في الورقة ديالكم باش المصحح يفهم شنو كتقصدوا بهادشي هذا. دونك بي إكس يساوي 2 ها هو هادي. بمعنى أن سحب مع الأول الكرة الأولى، يعني الكرة الأولى كي خصها تكون؟ الكرة الأولى خصها تكون حمراء ضروري، والكرة الثانية اللي غتجي موراها خصها تكون بيضاء. ولكن تبعوا معايا واحد الإشكال، لأن هنا السحب كي داير؟ السحب بالتتابع وبدون إحلال. يعني شنو غنستعمل هنا؟ غنستعمل أرونجمون. وطونسيون راه يقدر يكون عندي الترتيب، ولكن الاشكال اللي مطروح هنا واش غيكون الترتيب ولا ما غاديش يكون؟ بطبيعه الحال ما غاديش يكون. علاش؟ حيت هما مرتبين ليا. لان هاي ضروري الكره الاولى حمراء وضروري الكره الثانيه بيضاء. يعني من بقى الكلام مترتب. يعني ضروري خص الكره الاولى مرتبين. يعني باش تحقق الحدث اكس يساوي 2 خص يكون الكره الاولى حمراء والكره الثانيه بيضاء. اذا بي اكس يساوي 2 الكره الاولى حمراء. اذا ارونجمون اتونسيون ينسحب بالتتابع وبدون إحلال. واحد من الحمر ضارب واحد من البيض على جوج من 12. فوالا إلا لا حسبنا هادشي بطبيعة الحال غادي يعطينا ماليش حسابية 5 على 33. واش مفهوم هنا؟ دونك هنا مفهوم يعني واضح بأنه ما رتبناش هنا، حيت أصلا راه التمرين اصلا راه هو عطاوني الترتيب. لان هذا الحدث اكس يساوي 2 واش غيتحقق ليا؟ الا سحبت الكره الاولى حمراء
وسحبت الكره الثانيه بيضاء، يعني هنا راه الترتيب ما كاينش واخا عندنا ار مجموع. فوالا. ثم السؤال د هنا احسب احتمال الحالات اكس يساوي 3. نحسبوا الحالات اكس يساوي 3. شنو هو اكس يساوي 3؟ يعني سحب 3 كرات، سحب 3 كرات. فوقاش غيتحق لي هذه الحالات ديال سحب 3 كرات؟ يعني الا سحبت الكره الاولى كي دايره حمراء والكره الثانيه حمراء، ولكن الكره الثالثه خصها تكون بيضاء. علاش؟ لان الا سحبت كره بيضاء راه كيتوقف السحب. اذا انا بغيت نسحب 3 كرات، بما انا خصني نسحب الاولى حمراء والثانيه حمراء والثالثه بطبيعه الحال غتكون بيضاء. اذا هذا هو الحالات. اذا بي اكس يساوي 3 هو ان غنسحب جوج حمر، اذا ا مجموع ا جوج. يعني هذا هو الحالات كيكون بحال هكا، غتكون عندنا ال الكره الاولى حمراء الثانيه حمراء والثالثه بيضاء. يعني نسحب كرتين اللون ديالهم احمر، يعني جوج من جوج، وبقات لي كره غنجيبها بطبيعه الحال غنقول على شحال من كره هنا 3. لاحظوا بان الكاردينال الرئيسي كيتغير 3 من 10. بطبيعه الحال هنا راه ديروا عمليه حسابيه. فوالا تحسبوا هنا. المهم عندنا هو كيفاش نحسبوا هنا الحالات. صافي. فوالا. اذا هو ا جوج من جوج في ا واحد من 10 على ا 3 من 12. باردون. ا 3 من 12. اذا فوالا. اعتقد انه واضح. كيما حتى هنايا مابغاش نرتبو لان اصلا عطاوني الترتيب. اذا هنا بقى واحد الاسئله اللي هي يعني سهله ما فيهاش يعني فقط. يعني نتوما غديروا هاد الطابلو هذا باش تحسبوا هاد الاحداث، باش تحسبوا هاد الامل الرياضي. اعتقد انه الى درتي قانون الاحتمال فالامل الرياضي والى اخره المغايرات كيبقاو يعني بساط. اذا هنا بالنسبه للسؤال هنايا بين ان يولي اكس يساوي 13 على 11 الامل الرياضي. ثانيا الف بين ان او اكس هو 3 على 11. يعني اعتقد انه حسبنا هنا 1 2 3 عندنا قانون الاحتمال واضح. لكم خاصة كتستعملوها لحساب الامل الرياضي. هو يعني بسهل رقم من هاد الجدول اللي كديروا قانون الاحتمال لابد من ديروه اكس اوميغا. دونك عندنا 1 2 3. دونك عندنا بي دو اكس بالنسبه لواحد المهم راه تكونوا حسبتوا القيمه ديالو. جوج راه 5 على 33 وكذلك بالنسبه لثلاثه. فوالا. هاد بي اكس يساوي 3 نقدروا نديروا بان المجموع ديال قانون الاحتمال هو واحد، ونديروا ديك القاعده نديروا بحال هكا ملاحظه فقط. يعني بالنسبه لبدل ما حسبنا واحد وجوج يمكن نقولوا بان بي اكس يساوي 3 نحسبوه بهذه الطريقه. هو واحد ناقص هاد بي اكس يساوي جوج ناقص بي اكس يساوي واحد. نقدروا نستعملوا هذه الطريقه هذه بحساب الحدث بي اكس يساوي 3. ولكن هنا راه ساهل يعني الطرق بجوج راه صحاح. صافي. اذا بالنسبه للامر الرياضي راه عندنا خاصيه كنستعملوها. بالنسبه للامر الرياضي راه واضحه عندنا قاعده. اذا بي اكس يساوي عندكم خاصيه في الدرس تساوي دونك هي دونك واحد في بي اكس ديال واحد زائد جوج في بي اكس ديال جوج زائد 3 في بي اكس ديال 3. فوالا وتكون هكا يعني واضح. نضربو هنا في بي اكس. فوالا. اذا عندكم راه خاصيه مباشره ليكم. ثم السؤال احسب و اكس كاري. اذا هنا راه باين يعني خط. يعني الا درتي قانون احتمال اكس بطبيعه الحال غتكون يعني شي الاخر كيبقى تطبيق القواعد اللي شفتو في الدرس. اذا بالنسبه لبي اكس يساوي السؤال باء عندكم هنا احسب و اكس كاري ثم استنتج المغايره بطبيعه الحال ثم استنتج في اكس. اذا واضح بان في اكس كاري غتكون نتوما. اذا في اكس يساوي في اكس كاري يعني هو هذا هو اكس كاري فوا بي اكس و بي اكس اي. دونك غادي نطرفو غير هذا او كاري بطبيعه الحال هو 1 او كاري مضروب في الحدث ديالو في بي اكس يساوي 1 زائد 2 او كاري مضروب في بي اكس يساوي 2 زائد 3 او كاري مضروب في بي اكس يساوي 3. اذا هنا عمليه حسابيه فقط راه عندكم القاعده هذه في الدرس. ثم المغايره في بي اكس راه واضح. شنو هي المغايره؟ هي الامل الرياضي يوري اكس ناقص اكس كاري. عندكم قاعده لان هو الامل الرياضي ناقص اكس كاري. انا اعتقد انه واضح.
إذا هذه الطريقة يعني إذا فقط يكفي باش نجبدو غير قانون الاحتمال، ثم بعد ذلك يعني نشوفو يعني الطريقة باش كنحسبو. هادو فقط من عند الخاصية والدرس نستخدمها مباشرة. فوالا. إذا هذا امتحان وطني ديال العلوم الرياضية الدورة الاستدراكية 2010 الخاص بالاحتمالات. إذا فقط بالنسبة للإكزرسيس هو هذا. إلا كنتو التمرين الإكزرسيس هو هذا اللي بغا. فوالا. ثم عندنا أسئلة واحدة أخرى. فوالا. كاين هنا التتمة ديال التمرين. فوالا. إذا نعتقد أنه نتمنى أنكم تكونوا استفدتم من الحصة. إذا غادي نوقفوا واحد شوية ونعطيكم واحد التمرين، واحد الامتحان وطني، وتحاولوا تنجزوه باش نديروا ليه التصحيح إن شاء الله. فوالا. إذا أنا عندي امتحان وطني غتحاولوا تنجزوه. بالنسبة يعني نشوفو تمرين. إذا خاص يعني التمرين ديال الامتحان وطني، امتحان وطني ديال الدورة الاستدراكية 2008. إذا خاص دائما باحتمالات شعبة العلوم الرياضية. فوالا. هو هذا التمرين. التمرين. فوالا. ونشوفو التتمة ديالو. التتمة ديال ليكزارسيس. التتمة ديال التمرين ولا باردون ليكزارسيس. فوالا. إذا باردون التمرين هو هذا. التمرين عندنا امتحان وطني بكالوريا 2009 الدورة الاستدراكية شعبة العلوم الرياضية. إذا التمرين ديال الاحتمالات هو هذا. فوالا. التمرين ديال الاحتمالات. تحاولوا نتوما تقلبوا على التمرين باش ان شاء الله الحصه ولا المره الثانيه نديروا ليه تصحيح. فوالا. هنا باردون كاين واحد الخطا هنا بالنسبه لهاد بي اكس. هنا اللي خاص هنا راني غلطت انايا. اذا هو بحال هكا لو اكس كاري باردون ناقص
او اكس تو كاري ناقص الامل الرياضي او كاري. هذا هو الصحيح. باردون. اذا في اكس هو او اكس كاري ناقص الامل الرياضي او كاري، يعني الامل الرياضي هنا هو او كاري. اذا السؤال هذا غادي وانتوكا عندكم اليوم درس مليح. فوالا اذا هي او اكس كاري ناقص الامل الرياضي الكل او كاري. اذا اعتقد انه تكون ان شاء الله استفدتم من الحصه، ودائما غادي نحاولوا في اطار يعني الاستعداد للامتحان الوطني دائما غنديروا امتحانات وطنيه يعني الخاص دائما بشعبه العلوم الرياضيه والعلوم التجريبيه بمختلف المسالك ديالها ان شاء الله. نتمنوا التوفيق للجميع وتكون نتائج طيبه ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله.